وكيديرين نصر، هي راه قال لك الرخيص يقلب على الرخيص والغالي يقلب على الغالي. في الجزء الاولاني نصر رمق دوينا على السبب اللي مخليش الارمق ما يصيدوش بالسلوقي، اشنا هو السبب؟ وكان المغرب مانع الصيد بالسلوقي حيت كان ورث هذا القانون من عند فرنسا كانت كتقتل السلوقي. وفي هذا الجزء نصر رمق غنهضروا على المغرب اجداد من بعد ما خدا الاستقلال ديالو، اشنا هو القرار اللي خرج به في القضية ديال السلوقي المغربي. وملي نصر ما المغرب خدا الاستقلال ديالو بدا كيقلب على الهوية ديالو والتراث خصو يحافظ عليهم، وما بين هاد الامور قالوا خصنا نحافظوا على السلوقي المغربي حيت غيبدا ينقرض. هي فين داروا جمعية ديال حماية السلوقي، وكاينه دابا في المغرب ما بين 13 حتى 18 جمعية في المغرب ديال حماية السلوقي المغربي. ولكن ناصر رمق بغينا نهضروا على واحد القضية ديال الظهير الشريف المتعلق بمراقبة القنص. كاين واحد الظهير نزل في 1923، هذا عنده علاقة بالصيد، كيعطي قوانين ديال الصيد. وجا في هاد الظاهرة ناصر رمق الصيد عن طريق المطارده، زعما سوا تصيد بالسلوقي ولا بالطير الحر. بالسلوقي قال لك عندك الحق تصيد غتعلب ولا الديب، الديب تمنع حيت بدا ينقرض وبقى تتعلب. الا كنتي باغي تصيد تعلب خاصك دير طلب ويخرجوا معاك القروده عاد باش تصيد تعلب. اما الرنب ما بذكوراش ناصر رمق.